نشره على الفيس. دقيقة. بابا هناك هناك. بص بص. لقلعة. ها. والله لو واحد اثنين كان مستحيل متضامن كلهم ايرانيين دول. اي بعد فشخوا. هسه الساحة مالنا. ما لك هذا المدني وياهم. اي شوية صعدها شوية صعدها. وين صعدها؟ بس عم تبين الضربات.